شلون ما تريد على راحتك، احسب ربع ربع. 6 مليون راجل. ايش عليك انت؟